الظاهر انه بنصيد شيء. What؟ لا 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 يا حيوان. السلام عليكم، اليوم جايبكم مقطع جديد. اليوم مقطعنا map مع اوسمز. يا هلا وسهلا. يا هلا ومرحبا. ايه الاخبار؟ علوم طيبين؟ الحمد لله بخير. ما في هقات. لا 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 ما في. ترى ما في فلوس، ما في هق. والله شوف يعني ما تبغى فلوس امشي. لا لا بس اسمع اسمع اسمع، دبلها هالمرة. خلني اجلدك عشان اخذ double or nothing. خلني نشوف اصلا ال map وش صار. يعني ما ادري ايش ال map. والله شباب انه ترى دخلنا map والله ما ندري وش السالفة الصدق. داخلين map من فورتنايت، اول مرة نسويها ترى، اول مرة نسويها في قناتي. خلونا نشوف ال map. يقول لك 50 level fun run، يعني map حق استمتاع كذا، يعني ما في اي تعليق، ما في شيء زي كذا. طيب هل في هنا يقول لك اسمع، في ال eliminated اللي هي الموتات، تبغى نخليها على الموتات ولا على السباق من يوصل اول؟ اوه والله في eliminated شبابي. ما اتفقنا. جبت موتات اقل مني لك. والله اخر مرة تحديتك على $300، بس مستحيل اتحداك على $300. انا توني بقول خليها $50. لا لا خليها 300. لا والله معليش والله كثير. خايف لهالدرجة؟ خايف يا خواف؟ يلا 200 200. يلا يلا. والله خايف انك تفوز والله، لانه ما فيني حيل حق يعني جو فورت وزي كذا، ما فاضي ادفع. يلا والله 200 كثيرة بعد، بس يلا بسم الله. يلا بسم الله يا شباب عشان نعوض. Okay okay. والله اشكالها خرافية يا اخي. اي ايش كان مغننا؟ والله العظيم مشكلة. ال map والله رايق من جد. شوف كذا تحس انك تموت صح؟ يا عمري كيف مت؟ دافك يا اخي. انا عندي lag، عندي lag يا شباب، تشوفون فوق يسار عندي lag. اذا مت كثير يعني ما ادفع. يقول وش هو؟ يقول لك random and mental، يعني والله الله ياخذ. Hold down، hold down bow. وعندنا bow. Okay بعدين اطلق. وش هو؟ اوه shockwave. Okay يا رب يموت. والله ما مات. هلا هلا حاط سيجار كل شيء. مرة ال map محكم ما شاء الله. لا لا اي والله معك. نروح قدام. Okay شوف يا حبيبي عندك glitch ات هذا. امشي. الحمد لله اوقفها. Okay حلو والله damn يا سلوم ال map. لا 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 lag والله lag عندي. New or mental؟ Mental طبعا اسهل. استهبل. ما في موت والله يبغاني اسوي. ايوه وش ذا؟ Okay والله يغش، اقسم بالله يغش. مت؟ ايه ايش فيه؟ تشوف موتي كيف تقهر. Okay easy، بسيط بشكل مو طبيعي. Skydive easy. اوه Okay شو مو مت؟ Skydive مو بتحت dive، مو طاس. انا وياك متنا بنفس الوقت. مو بتحت dive. دقيقة فوق فوق فوق. Okay كيف اخش فوق هام السحب؟ يلا الحمد لله سنة عشان يخششني وجع. نفس الغلط. ظاهر سلوم لازم تجي قدامها صح؟ اوه تتحرك. تحركت يا مرس بنت والله damn. طب اسمع بلف شكلها. انا اصبر. كنت ابغى امشي معاها فهمت؟ راح امشي معاك للاخر. Yes الحمد لله. القم. لا هنا القم. تعطي حق لمين؟ Nice والله. بعد تتحرك ليك كل شيء هنا يتحرك يا سلوم وجع. Okay لا تعتبر موت، تعتبر موت. Okay غصنا. Okay okay الحمد لله ما يصير شيء، ما يصير شيء، ما يصير شيء. Easy. وانا باخذ عزم اقطع ام الحال. يا اخي ال map مسهلة، مسوي حركة انك تروح. هذا وشو؟ Wow اخر. ايش فائدتك من الحريان؟ ترى لازم تروح يسار. تسوي تهويش ما اتقهر. هروبه. اوه لا okay يقطع ام الغبن. انا اخذت checkpoint. بيموت بيموت بيموت. Yes الحمد لله. كم موته هي؟ 6-6 يا ساتر. اما وصلنا 6 والله يا سرعة. وقع. مع ان ال map سهل. وقع. اخذنا ناخذ 20. حلو. Okay Mental to the top easy. حلو nice. لا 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 Nice. والله يا شباب اني مستعجل، ابغى الحق ريان في نفس الوقت. ما سباق، ما سباق. الموت موته غبية. What والله lag، اقسم بالله lag. هذا معليش ما تحتسب يا ريان. الاولى من هذه راح فوق خلاص، من هذه لفوق. طيب انت شفت يوم لمستها وش صار؟ ما اشوف والله من قلتش. Okay خلينا نسبق ريان. يا ساتر glitch. وصلت. Okay يا ساتر والله كمية glitch ات قاعد تصير لي بسبة نتي. وش rift؟ وش قصده ب rift؟ امك كانت معك والله، nice والله. ما حلو. كان معك شيء انت؟ ما انتبهت والله. ما دريت. لازم ننقز. طب السباكه. حلو حلو، كنت فاهم مثلي، كفو. يعني مو مفهي، لا نطيت. حلو جبناها. حلو nice. عندك هذه. wow اقطع. wow والله العجلة شينه. والله قلت ايش اني اي يقول لك watch out. لا وش ذي الاسنان اللي عندك؟ ولا شوف كم تدمج. ذي تقهر اللي ورا. لا انا في اللي وراك على طول. اي خلني ذكرت كراش. حلو بعدين اقسم بالله ذكرت كراش. حلو يا ساتر، شوف كم تدمج ذي، شوف كم تدمج. لا ما شايف. دمج 99999. cross fast easy لعبتنا. شوف قلت ايش عنده السرعة وما مات، سبحان الله. هذا يسمونه فن يا عمي، ما في اي فن في الموضوع حبيبي. انا مكمل. لا قال لي ذكي وانقز واقع. اي ريوس قدام كل شيء، شوف كيف هذه. okay يروح يرجع بعدين يختفي، بعدين يروح يرجع ويختفي. انا وياك نفس الشيء دايم، ليه؟ بتموت. okay روح يرجع الحين. واقف في النص. ايوه خلصت. والله العظيم عندي الفوز. يقطع ام الغش. صعب. okay هذه. اوه الحمد لله. وش ذي؟ okay اقسم بالله يا سلوم احسبها هي اللي توصلني، طلع لازم اتفاداها والله من الفهاوه. ايه مرة ثانية اسالني. حلو حلو، كثر موتات، كثر شطه مدير. مدير كثر شطه. مبارك. ها عندنا وقت، عندنا وقت يا. okay لا كملت واحدة زيادة تكفى. wow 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 wow. اوه هذه صعبة والله، هذه صعبة. okay اشوف انك ما سويت وتعديتها. لو انك سويت من اول مرة اقول لك غشاش، لعبت ال map من قبل سويتها. تدري ايش السر في الموضوع؟ ايوه لا تضغط W، وقف. امشي طرف بس، لا تتفلسف ولا. دعها لي دعها لي، ازهلها باللغة العربية. okay والله العظيم اني ما شفت اللي تحت يوم نطيت عليها انت. easy. يا ساتر ايش صار؟ وشو؟ والله نزلت على واحدة بالغلط. hop هاي. okay يقول لك hop. ها؟ لا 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 جاذبية. ايش قاعد تسوي انت؟ والله نطيت ما we are the champion. اوه يقول fishing rod، الظاهر انه بنصيد شيء. what؟ لا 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 يا حيوان. يا بالمخ. طيب شو مكتوب هنا؟ 0.5. يقول لك عندك 5 ثواني. يلا القم. ما ادري ايش السالفة بس okay القم. سوى what؟ حطني يمين انا. رديتها ما ادري كيف رديتها. مو هنا، ادخل المصعد. ما اقدر. ليش ما تقدر؟ في respawn فيها شواء. فيها شواء. وش تسوي؟ بس هو يرقيك، هو يرقيك. بعدين في dropper. انا كيف مت قبل شيء ما ادري. هذه عقوبه، عقوبه. اي هذه عقوبه ثانية. علمني، لا علمني لك dropper قايل لك. لا ما سمعتك. مشكلتك اللهم ترى في dropper. okay dropper جاذبية بعد. شوفون لك سبحانك يا ربي. هنا ايش قاعد تقول انت؟ ايش قاعد تسوي؟ سلكت بالغلط، طحت من الطرف هناك. قمت اضغط space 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 قام يتعلق. فرق بيننا. لا قهر قهر قهر. لا لا ايش صار؟ ليه انت تخش وانا ما اخش؟ ليه؟ والله يجي يخصني الغش، لاني انا جايب يعني باقي 11 level. شوف هذه نط. ها يعاند. شلون انا اعاند؟ oh my god. okay وصلت من اول اصلا، بس ما في شيء يعني. وي اصلا وش بصير؟ ما يدمج ذا. توني اقول وش بصير اذا لمسني؟ دمجني 99 99 90. والله سريعة ذي، كيف تكتيكها هذه؟ كيف؟ روح كذا روح كذا. حلوين مع بعض. okay ايش؟ في trap and melt. okay سوي كذا بعدين هوبا بعدين yes نفس اللي ببالي الحمد لله. nice والله احس اني تعديت سلوم، احس والله احس اني ملقلق. خلينا نحسبها. okay 1 2 3. الحمد لله والله لا قاعد ماني بناط على طول الحمد لله. يا ساتر والله اني قاعد اشوف ملقلق. jump and shoot. okay هنا يمكن. من هنا سلوم سلوم. damn wow حلوة. اي اطلق تحتك. okay والله حلوة. timing، لعبه ال timing. yes. سبحان الله، شوف بكتلوز متى جاء. معليش ريان في موتات والله، معليش. ما لي دخل، ما لي دخل والله، جاني بكتلوز والله، ما لي دخل. okay عمي وخر. okay القم القم، سبحان الله ساعدني ال lag، ال lag ساعدني، الحمد لله يا ربي. من اول طعم الغبنه. يلا موت يا رب. ما بلكه ما بلكه. 44 وش اسوي؟ Grappler. والله توني اشوف قدمي ال Grappler، والله توني اشوفه، والله كنت حاس. okay damn اللي ذا امشي. وين اروح؟ لا وش قاعد يصير؟ ما ادري بس بسرعة. okay نطيت وراك من السباكه. وش المفروض نسرع بعدين jump؟ نسرع بعدين jump. لا يا عمي لا كذا. ها لا يا وسخ يا وسخ. لا مو من هنا، مو من هنا يا فاهي. تعال تعال تعال. دهري صارت من ورا، انا ما ادري انها ثلج اصلا. بالريوس. لا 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 بغيت اطيح. okay crouch. باقي مرحلتين بس. مرحلتين. شوف، نكون او لا نكون؟ يمين درب غانمين. خلي كل ما نحول، خلي كل ما نحول افوز. okay فين target؟ الحمد لله يا رب. دعاوي دعاوي كود فيسر اشترك في القناة. target بين target اعطونا هذه. okay لها وقت سلوم ترى. ها اللي بعدها. والله انك مقلتش. طب الحين وين؟ في مصعد، في مصعد. اي القم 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 احسن. وترى معنا impulse. لا معنا impulse اختفت فجأة سبحان الله. قلتشت نفس قلت بسم الله الحمد لله. يا خذني معك خذني معك. impulse 2 GG، impulse 2 GG. ريان باص عيون بسويها. يلا وينها؟ باص عيون. GG GG. مين فاز؟ المفروض اني اموتك الحين، قاعد افكر كيف اموتك. لا يقطع ام الغبنه. 33 يا ساتر والله حرام. والله مت كثير انت. والله اخر ثلاث تقريبا يمكن هي اللي بهدلتني. بس هذا كان مقطع اليوم، ان شاء الله مقطع يعجبكم. like، اشتراك، فعل زر التنبيهات، وقناة ريان في ال description. اراكم على خير في امان الله، سلام.